This is my ring. This cameraman right here, this is my cameraman. These people, these are all my people because they acknowledge me. Dude right here, they work for me. This commentary team is mine because they brag and talk about me the whole time. That sign right there is mine because I am WrestleMania. I am this show. I run this show and everybody works for me. Is back and his name is the tribal chief, the head of the table, Roman Reigns. اوكي، فيديو جديد، فيديو هنتكلم فيه عن سلالة الدم المنتشرة في سماك داون. دي العيلة اللي انتشرت فجأة في سماك داون ومحدش عارف يوقفها، ديت هي عيلة رومان رينز وسولو. وبما ان رومان رينز بقى احتمال 100% ان هو يرجع في سمر سلام، لانه خلاص يعني حتما لازم يرجع في سمر سلام او الريسل مانيا، فاكيد مش هيستنى لحد الريسل مانيا، فاكيد هيرجع في سمر سلام. ففي كذا سيناريو متوقع لعودة رومان رينز، كذا سيناريو هنتوقعه لعودة رومان رينز، وهنقول انهي سيناريو هو اللي هيكون مناسب اكتر من وجهة نظرنا طبعا. وطبعا استاذ تريبل اتش هو اللي بيحدد مش احنا، لكن احنا بنتوقع مع بعض. يلا بينا، جهز نفسك ويلا بينا نخش على الفيديو. اول سيناريو معانا متوقع هو في سمر سلام، واحنا بنتفرج على ماتش سول سكوا وكودي رودز، وحد فيهم بيخبط الحكم، بعدها بتدخل البلاد لاين وبيهاجموا كودي رودز كالعاده، لكن كيفن اونز وراندي اورتن بيتدخلوا ويساعدوه، لكن بيحصل ظهور اول للمصارع لسه ماضي مع الدبليو دبليو اي من عائله رومان رينز ديت. الله اساميهم كترت ومش عدت بتوه بينهم. بيكون الكل واقع على الارض وسول سكوا بيعد على كودي رودز 1 2 ويدق موسيقى رومان رينز ويسجل عودته، والعد يقف ويخش يهاجم سول سكوا والباقي. ده اول سيناريو متوقع جدا، سيناريو حلو جدا، ويعني هو سيناريو متيقن بناس كتير، لكن انا مش حاسه بصراحه. السيناريو التاني ان نكون بنتفرج على المباراه ويتدخل برضه البلاد لاين ويساعد كودي رودز، وبرضه يتدخل كيفن اونز وراندي اورتن، لكن ما يقدروش عليهم، فيخش جاي وجيمي فيضربوهم، فبعدها يرجع الواد ده، فرومان رينز برضه يخش في اخر لحظه برضه، لان حتما لازما جاي وجيمي هيرجعوا مع رومان رينز، او بقى يتدخل مثلا جاي وجيمي هما الاثنين وما يقدروش عليه على جاكوب فاتو الحيوان البشري ده، فاللي يقدر عليه هو واحد بس رومان رينز، ويخش مقابله بواحده سبير طرش كده من اللي بتعجبنا احنا كلنا يعني. او بقى سيناريو ان رومان رينز ما يرجعش خالص الا بعد ما سول سكوا يحقق اللقب ويبقى بطل عالم علينا، واحنا بقى ساعتها نمسك تريبل اتش من دماغه ونقوم ضربينها في الحيطه ونقول له اطلع بره يا ابني 60 في 70 ساعتها، والله ما هحله. عشان دي لو حاجه حصلت انا ممكن افتح له هنا فيديو بهجة صابر عندي على القناه بس مباشر عادي. انا بقول لك انا دماغي تعبانه، تريبل اتش فوق معانا كده والنبي بالله عليك، عشان انا والله دماغي هبله، ولو فكت عليك ما هتسيبك. فان شاء الله السيناريو ده ما يحصلش، وان سول سكوا لو هيكسب اللقب ويخسره في نفس اليوم يبقى ماشي، انا موافق، بس حرام ان هو يتحط في تاريخه، بس هعديها ساعتها. بس اما هو يكسب اللقب ويقعد بفتره، لا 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 مش هينفع الكلام ده. انا بقول اهو تريبل اتش اظبطها معانا كده بالله عليك، عشان السيناريو ده ارميه بره، احنا حطيناه في الفيديو خلاص. او بقى سيناريو ان رومان رينز ما يرجعش خالص، بقى ساعتها بقى انا هعرف بقى ان خلاص بقى ما هو كده الواد الجديد هيخش للبلاد لاين، وسول سكوا هيكسب اللقب، ورومان رينز كمان مش هيرجع، فانا كده بقى اقوم عامل حلقه ضد تريبل اتش هاشتاج بره تريبل اتش دبليو دبليو اي بقى خلاص بقى. يعني اظن الناس مش هتسيبه اصلا، ده ممكن يهجموا عليه جوه القاعه، يدوروا عليه اصلا في القاعه بتاعت سمر سلام، فمش هيسيبوه يعني، مش هيحلوه، محدش هيحله. فانا بقول لك هو اظبطها معانا الدنيا وظبط الدنيا كده، عشان ايه الدنيا تسلك معانا ام تريبل اتش بالله عليك. مش انت بتحب تمشي باللي الناس عاوزينه؟ ادينا عاوزين رومان رينز ومش عاوزين سول سكوا يكسب فامشي معاه. انا بقول لك اهو. فكل السيناريوهات بتأدي ان رومان رينز هيخش في اخر عده. امتى اخر عده بقى؟ احنا هنستناها بقى عشان ده زعيم، ده احنا هنخش نرفع صوابعنا اول ما يخش، ويا رب نخلص بقى من شويه الهجص اللي بيحصل مع سول سكوا ده. فدي السيناريوهات المحتمله يعني لعوده ترايبل شيف رومان رينز. كان فيديو سريع، فيديو حبيت اتكلم فيه بسرعه يعني عن العداوه بصراحه جامده جدا، وقدامها سنين للبلاد لاين، والعداوات هتبقى جامده جدا مع البلاد لاين. انتظروا حاجات يعني هتشوفوها من تريبل اتش هتقولوا عليها عظمه. التريبل اتش هيبدا بقى ان هو يرجع لصوابه، لانه خلاص يعني كل حاجه بترجع، المصابين بيرجعوا،
اللي كانوش موجودين بيرجعوا. فهتلاقي سماك داون والرو الفترة الجاية بعد سمر سلام، هتلاقي سمر سلام ده بيدي الحافز انك خلاص بدأت تتفرج على حاجات عظمة من اول دلوقتي. وبس كده يكون خلص الفيديو بتاعنا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك القناة وتقول لي ايه رأيك في السيناريوهات دي، ولا في سيناريو تاني في دماغك يا ريت تنزل تقول لنا تحت في التعليقات. وبس كده، سلام.